جيتكم اليوم ان شاء الله بفيديو جديده، فيديو دونك ديال اول علي اكسبريس، وندوي لكم على مون اكسبيريونس مع هاد لو سيت ازياتيك. دونك علي اكسبريس سي ان سيت لي ديال شينوا ازياتيك كيبيع دي برودوي نابورت كوا، زعما اي حاجه تحت لكم على بالكم تلقاوها في هاد لو سيت، كيلكو سوا لي برودوي cosmétiques, maquillage, يعني المكياج، les accessoires, les téléphones, vêtements, décors، يعني كل شيء كاين في هاد لو سيت علي اكسبريس. هاد لو سيت علي اكسبريس فيه بزاف ديال لي فوندور، يعني كل فوندور كيبيع داكشي اللي كيصاوب، ويمكن تلقاو ارتيكل واحد عند بزاف ديال لي فوندور، وكل واحد داير لو بري ديالو. وبالنسبه لي بري في هاد لو سيت فريمون سون تري انتريسون، يعني ماشي ما غاليينش، فريمون ما غاليينش، يعني دي بري كونفينابل على بورتي ديال كلشي. دونك كنت كومونديت ديرنييرمون، وشي وحدين كنت كومونديتهم شحال هادي من هاد لو سيت. وقبل من دا الا بغيتو تكومونديو من هاد لو سيت خاصكم اون كارت انترناسيونال. دونك ميمكنش ليكم تكومونديو من لا كارت بونكير ديالكم، خاصكم تمشيو لاجونس اللي دايرين معاها زعما لا كارت ديالكم، بحال البي ام سي او ولا البي بي ولا السي اش ولا المهم كلشي. خاصكم تمشيو عندهم وتطلبوا منهم انهم يصوبوا لكم اون كارت انترناسيونال، باش كوم سا يمكن لكم تكومونديو اون لين سور لي سيت ازياتيك و لي سيت مهم ديال الانترناسيونال. دونك نبدا لكم باول حاجه، نبدا لكم بلي كوليي اللي خديت من عند هاد لو سيت. خديت اول حاجه هاد لو كوليي، ده اول واحد خديت، اول حاجه خديتها من هاد لو سيت هو هاد الكوليي. دونك خديت هاد لو كوليي، كيجي بحال هكا، فيه هاد لي ديتاي، فيه الدوري والنوار، وكاين دوطخ شوا، كاين دوطخ كولور، كاين في بلاصه لو نوار كاين لو فير، لو بيج، لو روز، مي انا خديت هاد لو نوار. دونك يجي بحال هكذا. لو بري ديالو غنخليه لكم هنايا، ونخلي لكم اللين في لا بار دانفو. دونك فوالا، هذا اول كوليي. غير هو لو بروبليم اللي كاين اللي كنلقى في هاد لو سيت، اولا لي بروبليم كنلقاهم ديما ماشي غير في هاد لو سيت، هما اي حاجه خديتها في لو دوغي، مثلا هذا السلسله ديالو اون دوغي، دونك اوتوماتيكمون كتكحل. يعني مازال هنايا ما كحلتش ليا، كنت كندير اون استوس باش ما يكحلوش، ما هنايا من اللور من جهه العمق، يعني فاش فين كاينه هاد لا فيرميتور ديال لو كوليي، كحلت ليا من هنايا شويه، ما بيناش بزاف، يعني ماشي كحله بزاف، مي بون ما بيناش بزاف. دونك هذا هو البروبليم اللي كنلقى فاش كنبغي كوموندي. دونك ديرنييرمون وليت كنكوموندي اي حاجه اون ارجونتي باش نيفيتي هاد لو بروبليم، حقاش بارفو كتكوموندي شي حاجه زوينه و مالوغوزمون كتكحل ليك، دونك مكتبقايش قادره انك ديريها، باسكو كتبان لك بحال مسخه، دونك ميمكنش ديريها. دونك هذا اول كوليي قلت لكم البري ديالو نخلي لكم هنايا، و لو ليان اوسي نخلي لكم في لا بار دانفو. لو دوزي لو دوزي لو دوزيام كوليي خديت هذا، كيجي بحال هكذا. كنت حطيته في لاباج فيسبوك وانستغرام، نخلي لكم لاباج ديالي فيسبوك حتى هي والانستغرام ديالي في لا بار دانفو. دونك كيجي بحال هكا سامبل و فريمون زوين، حتى هو لا ميم شوز من هنايا في السلسله اللور ولا فيرميتور بدات كتكحل ليا شويه، مي ما عندك ما ديري من هنايا. او كونطرير هنايا لو كوليي بقى هو دونك يعني ماشي مشكل. لو كوليي الاخر خديت هاد لو كوليي، كيجي بحال هكا حتى هو اون دوغي، وفيه هاد لي بتي ديتاي هنايا بلو
bleu noir. حتى هو سامبل، يعني كيجي سامبل، يعني ماشي ترو شارجي. هذا مازال يلاه جاني شي اون سيمين، دونك مازال ما طرات ليه الحمد لله والو، يعني مازال السلسله ديالو مازال يعني اندوري، ما كحالتش ما ولاتش اورانج. الكوليي الاخر خديت هاد السنيسله، هما كاملين كيجيو اونباليين، يعني في بلاستيكات وفي واحد لابوشيت اون كارطون. خديت هاد السلسله اللي كنت دايراها في لا فيديو ديال لينا ناتور اند هيربس، كتجي سامبل. هادي صدقات حتى هي زوينه، خديتها اون ارجونتي بوغ ايفيتي لو دوري باش ما يكحاش ليا، باسكو كانت عندي بحالها قبل، غير هي هاد البوندونتيف كان عندي غير صغيور، مي كحالت ليا كاريمون، يعني ما بقيتش كنقدر نديرها، دونك لحتها. خديت هاد لي غادكو اللي ولاو ديرنييرمون طوندونس. خديت هذا، كيجيو هنايا، جوبونس عرفتو كيفاش كيجيو. دونك فيه هاد لي كور، انا فاش جاني شويه كبير، يعني فاش كنديرو ما كيبقاش ثابت ليا، كيطيح. دوكو جديت هاد لي كور، قطعت نقص منه جوج، قطعتهم غير بان سيزو، وعاود رجعت ليه هادي باش قابطين هاد لي كور. دونك فوالا كيجي بحال هكا. غنخلي لكم حتى هو لو ليان ديالو في لابار دانفو. وصلني تاني واحد الالاستيك اللي فاش وصلني كان زوين بزاف، بحال هكا، يعني لاستيك ديال الشعر، يعني فاش وصلني كان كامل دوغي، يعني دوغي مازال جديد، يعني ما عمرني ما درتو. فاش بغيت نهز نديرو لقيتو ولا بحال هكا. يعني اتون، جيسبر يكون كيبان لكم. دونك ما بقاش دوغي، ولا يعني بحال غادي لورانج، غادي الكحوليه، دونك ولا خايب، ما نقدرش نديرو. دونك فوالا، باش اللي بغات تشريه جو te conseille pas de تاخديه. خديت ان براسلي بحال هكذا، مكتوبه فيه never give up. اتون يتفوكسا باش يبان لكم شنو مكتوب. بريف ما بغيتش. المهم كيجي البراسلي بحال هكا، خديتو اون روز جولد، كنت كنديرو ديما مع هاد لا مونطر باسكو كيجي معاها زوين. وكنت ايفيتي انني نقيسو بالماء باش ما يبيضش ليا، ولا باش ما يطرى ليه والو، ما ميم سي كنت محافظه عليه دار ليا ولا ليا من هنايا شويه بيض. دونك صافي لونطون مبقيتش درتو. دوكو جو بونس غندير ليه الماء، غنخليه كامل في الماء باش يرجع ليا كامل بيض، سينو الا ما رجعش ليا كامل بيض غادي غير اللوح. دونك هذا. خديت واحد السلسله فيها هاد لو بوندونتيف، انا نورمالمون كومونديتها اون ارجونتي، يعني تكون السلسله ديالها اون ارجونتي، وهاد لو بتي تروك اللي كيكون اللي شاد فيه، اللي شاد بيه هاد الحجيره، يكون حتى هو اون ارجونتي. مي مالوغوزمون صيفطوا عليا اون دوري، وانا الدوري عندي مع مشكل عندي مع اون موفيز اكسبيريونس. دونك السلسله ديالو اون فوا درت هاد السلسله في الصباح، في العشيه فاش بغيت نحيدها لقيت السلسله ولات كامله اورانج، يعني ما تقدريش تشوفيها بهذا المفهوم. وصافي لحتها سور بلاص، يعني ما نقدرش نعاود نديرها مره اخرى. وهاد لو تروك اللي كاين في البوندونتيف هذا حتى هو ولا ليا بدا كيولي اورانجي، يعني ما بقاش اندوري. صافي خليت البوندونتيف ماشي مشكل، ما كيبانش زعما معيق بزاف انه ما بقاش زوين، مي هانتوما
ما غاديش يبان لكم جو بونس، مي فوالا. دونك درت سلسله غير ديال النقره باش كومسا ما نضيعش السلسله غير بحال هكاك، باسكو جادور هاد لو بوندونتيف زوين بزاف كيعجبني. دونك درت ليه هاد السلسله ديال لارجون. فوالا. خديت تاني هاد لي بوكل دوغي، هادو سي ان كو دو كور، هادو كيعجبوني بزاف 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 بزاف. هادو غير هما ميمكنش ليك ديريهم تو لي جور زعما في لو بولو ولا في المدرسه، باسكو شويه ترو شارجي. دونك هادو ديروهم غير زعما غير فشي ايفينمون تراديسيونيل ولا شي فيت حاجه بحال هكا. سينو ما تقدروش ديروهم وسط النهار يعني عادي في المدرسه ولا في الخدمه، باسكو راهم شويه مشارجين. ولو بري راهم رخاص بزاف. غنخلي لكم كلشي هادشي اللي خديت نخليه لكم في لاباغ دانفو باش كومسا تمشيو تشوفوهم الا بغيتوهم. دونك هذا صدق زوين فيه هنايا لو بلو بحال هنايا فيه لو بلو فونسي، هادو في لو بلون، هذا الحجره ترانسبارونت، وهاد لي تخوا هادي وهادي وهادي في لو موف. هذا لو موف شويه فونسي، هذا شويه غوزي. وهنايا ايغالمون هنايا هاد الحجيره ترانسبارونت وهادي في الزرق، مي ما كحالو ما والو يعني. عندي دابا شي 2 موا مازال هما. دونك هادو زوينين بزاف. خديت واحد لي بوكل اخرين، خديت هادو حتى هما يلاه جاوني غير هاد لا سيمين ولا شي 2 سيمين بحال هكاك. هادو حتى هما زوينين بزاف كيجيو كلاس زعما فريمون واعرين، هادو كيعجبوني بزاف. دونك هما على شكل تريانغل. كاينين بزاف ديال لي كولور، كاين هاد لو نوار، كاين لو بلو، لو روز، لو فير، لو جون. مي هاد لو نوار هو اللي زوين فيهم، كيبان انيق. واللور فيه لو دوغي، لور ديال لا بوكل اون دوغي. دونك فوالا. لي بوكل اللي خديت اخرين، خديت هادو هادو كنديرهم بزاف يعني. كتجي هادي كديريها في ودنيك القدام، وهادي كتجي اللور. يعني جو بونس تكونوا عارفين هاد لي بوكل دوغي اللي خرجوا ديرنييرمون، غير هو لا ميم لو ميم بروبليم. من هنايا ولات هي شويه كحالت، يعني ما بقاتش دوغي كيف ما جات انا. مي ماشي مشكل، باسكو فاش كندير هاد لا بوكل ما كتبقاش تبان. هادو حتى هما البري ديالهم ما فايتش شي 20 درهم بحال هكاك. اللي خديت اخر، خديت هاد لي بوكل دوغي تاني، هادو في لو بلون، واللور ديالهم السداده ديالهم فيها هاد لابول. مي مالوغوزمون ديال هادي تحت ليا، دونك درت لها غير سداده عاديه. مي فاش كيجيو فات لابول نوار، وكاين البوكل اللي في النوار ولا بول في لو بلون. مي انا خديتها بيضه ولا بول نوار. خديت واحد لو كيت، ان كيت فيه 6 ديال لي باغ. دونك نوريكم نحيد هادي، نوريكم بوحده بالوحده. اول واحد كيجي بحال هكذا، هذا الاول. كاين اللي كيجي هنايا وكاين اللي كيجيو هنايا، مي انا فين ما تخشى ليا شي واحد غنوريه لكم. كاين هذا، هذا الثاني. كاين هذا كاين اوسي هذا كبير. دونك نوري لكم هنا. دونك تقريبا كاملين في لو ميم تيم.
يعني هذا كيشبه لهاد لي دو. كاين اوسي هذا اللي كيجي غير في النص ديال الصباع، مي الاخر اللي في هاد لو كيت تهرس ليا. الاخر كان بحال هذا، غير هو ما فيش ما فيش هاد ما فيش لو تروك اللي بلو سيال فيه بحال هادي، يعني نفس اللي كاينه هنايا كاينه هنا. مي مالوغوزمون كنت واحد لا بيريود كنت ديما دايره كنعس بيه، كنغسل بيه، كندير بيه كلشي. دونك وسع ليا ولا واسع، وكانت هنايا اللور ديالو رقيق، دونك تهرس ليا. سينو هما زوينين، ما كيكحالوش، ما كيطرى ليهم والو. دونك فوالا. خديت ان اوتر كيت ديال لي باغ في لارجونتي، لا في الدوغي، وكاين في لارجونتي كاين لو دوغي. انا خديت لو دوغي، كيجي في هذا اللي كنت دايره حتى هو في الفيديو ديال لينا ناتور اند هيربس. كاين هذا لو كيت فيه 3، كاين هذا وكاين بحال هذا، غير هو فيه غير جوج من هاد اللعيبات، كيجي هنايا ولا نامبورط هو. مي ما عرفتش فين حطيتو، غنخلي لكم لا فوتو ديالو هنايا. دونك فوالا. غير هذا ولا اليمين هنايا شويه بحال جو سي با، بحال فيه شويه لو نوار، عرفتش واش غادي يبان. المهم من هنايا ولا ليا شويه كحل اولا بحال تقشر. خديت هاد لا تخوص المدرسه زعما لي ستيلو، كتجي سو كيوت، كاين بزاف ديال لي كولور. يعني صغيوره. فوالا هذا اخر حاجه خديتها. ما عرفتش واش وريتكم كل شيء ولا لا، مي هادو اللي بانوا لي قدامي. وي، الحاجه الاخرى اللي خديت من نفس لو سيت علي اكسبريس، خديت دي بانسو. جاوني في هاد لابوشيت بحال هكذا. هاد لو كيت فيه نورمالمون 11 بانسو، انا فاش وصلوني لقيت غير 10. ما عرفتش واش نساو ليه شي واحد ولا شنو طرا. المهم هو نورمالمون كيكونوا 11، انا جاوني غير 10. دونك اول واحد هاد لو بانسو ديال لو فون دو تان هكا. هاد لي بانسو زوينين بزاف بزاف، عندي دابا شي عام. لي بوال ديالهم مرطبين، فريمون مرطبين وما كيطيحوش نهائيا، كتحيد حتى وحده. دونك هذا ديال الفون دو تان. كاين واحد اخر ديال لو فون دو تان كيجي بحال هكذا، اي ديالهم بلو بوا. دونك هذا اخر ديال لو فون دو تان. كاين هذا ديال بلاش حتى هو صغيور. كاين واحد بحالو غير هو صغيور، هو اللي ما جانيش. كاين هذا كندير به لا بودغ اولا بارفو كندير البرونزور. كنجمع هاد لي بوال بحال هكا باش كومسا نعرف ندير به. دونك هذا ديال لا بودغ. كاين هذا ما عرفتش لاش كيصلح بالضبط، جوبونس ديال انتي سيرم. انا لونتي سيرم ما كنديروش بهاد لي بانسو، كنديرو ببيوتي بلاندر. هذا كنديرو فاش كنبغي نتراسي حجباني، وكنبغي ندير تحت من حجباني كندير شي هايلايتر ولا شي كونسيلر، زعما باش تبان زعما كاين تحت الحاجب بيض. كان استومبيه بهذا، يعني كنقادو بهذا البانسو. وكاين هاد جوج بلوتو ديال فاغا بوبيير.
كاين جوج اخرين حتى هما ديال فارابوبير عطيتهم لختي، كاين هذا ديال الحجبان.